عدي يكونتن تازلا تقراي يمحل زي أي تولد خلا تأنس تولد خلا صبق زلالة حز زلا كان زعبللا عدي يكونتن بزي أي تولدكم سلام من برت الأي تمهاركم مريم عدي يكونتن نايمن دأثيلكم جنا يفلتكم تناتي ذا زعبو خلا هفتم لدخاز حق زلا تدخا قلبوتو زي بكلا كله بسلام وفي رزقات يلا تحزز الله فالفالي تكانا كنا يتسمع لهم غنا أبلع قلبات عبي نهز أن زي رهره لبي أديها كونت النزي أم توليدا إحيلان توتس أمهز أنا تقليدا نسونا يكوننا أبي زوالدهم تقينا بلعتي تانا تيادد تارهرتي بفقر زعبيت كنكون حاليتي تناتي أبو صريح زي دكم سعاري زعبينا كل فطر كنه بكبري إنما عدي كونت لزيئة حلنا أشيء أبغى زب تجزيئة صحي برقت زي سمع الله صبق تلملم ستاب بدم يبرق عدي كونت نبزي أي تولدكم فقر برج كان يتماركم تأنا زعب كله كم دللاي إذا عندر كله أترخيب الكلية زلزال كله نسايا ناتي عدي قربيتي زرق فنقين عندي يتحوز الله ما من الله أو جزاي تتأميننا وقربيت تسأقبل الله إذي أي عدي رهرات حقفت ولا تزي معبلت ندحريك تترفت أو يسمع عبر زي عصولا أبزخر خيره عدي لازم حلالله تحزز الله بلي عيت وسع زز تسفي قديمات بسع نابي كم زقتوتم نمنتاي كم شفنتم ببليعة وحيد أتركم إنما عدي كونت نبزي أي تولدكم فقر مبر تكاني تماركم